شوف شوف، اسمعني مزيان، وقف وقف، خاصك الفلوس، غادي نعاونك دير الفلوس، والله العلي العظيم. اسمع مزيان هذا الفيديو هذا، غادي نعاونكم، نعطيكم شي افكار اللي vraiment غتستافدوا فيها في هاد الوقيته هذه. الفلوس راه ساهله دير. الفلوس شنو هي؟ الفلوس هي طاقه، وإلا كنتي خدمتي القانون ديال جذب الطاقة راه غادي تجيبها. وهادو اللي داروا الفلوس راه ماشي احسن منك، والله ما احسن منك، غير انت مازال ما بغيتيش دير المبادرة الاولى. اليوم غادي نعطيك شي حوايج اللي انا اولكم غادي نديرهم وبغيتكم حتى نتوما ديرهم. انا كنهضر من قلبي، كنبغي الخير لراسي، كنبغي لولاد الناس، وربي اللي شاد عليا، والله يجيب الخير اللي يدير الخير في ولادنا حتى حنايا من بعد. خصك تكون عندك واحد النظرة في هذا المجتمع هذا، راه بحال الغابه، خصك تعرف كيفاش تصوفي راسك، ما تبقاش انت هو الضحية اللي كناكلوه، لا، خصك انت تكون هو البطل. وماشي ضروري تكون لاباس عليك باش تكون البطل، خصك تكون عندك غير الارادة وتكون عندك الحرقة وتكون عندك العزيمه، وبوالو تقدر توصل لشي حوايج. انا هاد الدراري اللي كنشوف دابا في ال social media كيعجبوني، كنستمتع بهم، كنقول الحمد لله مازال الخير في هاد البلاد. اذا مادام واحد دارها في المغرب حتى انت غادي ديرها. ما قلناكش تقارن راسك مع ايلون ماسك ولا قارن راسك مع مول الفيسبوك ولا امريكان هذيك، ولا في المغرب ولاد الشعب داروها حتى انت غادي ديرها. اذا سيداتي وسادتي، اليوم غادي نهضر لكم على واحد الحويجات مهمين بزاف. نعم، شنو قريب دابا جاي؟ شنو قريب جاي؟ جاي كاس افريقيا، جاي كاس العالم. راه دائما ما تكونش انت الطيارة هذه، ما تكونش انت غير كتشكي وكتبكي. تعلم تغير غير العقلية ديالك، تعلم تغير غير العقلية ديالك وغادي تنجح. انا جاي كاس افريقيا، شوف دابا كاين جوج ديال الناس. العقلية ديال الاب الغني اش كيقول؟ كيقول جاي كاس افريقيا، انت كيفاش ندي حقي انا من هاد l'événement هادي؟ اشنو غنستافد انا من كاس افريقيا؟ علاش ما نديرش هاد ال plan؟ وعلاش ما نديرش هاد ال plan؟ وعلاش ما نديرش هاد ال plan؟ وبزاف ديال الدراري المغاربة ها بوجور ديالهم كيترينيو على هاد الشيء وكيخدموا عليه وكيديروا له دراسه. نبقاو في الشخص الاول. اذا انا جاي كاس افريقيا، يعني غادي يجيو عندنا الناس بزاف لهاد المدينة مثلا، ولا واخا نكون انا في مدينة اخرى وغنعرف راه في طنجه غيتلعب هادشي، شنو غادي نبيع في مدينة طنجه؟ كاين بالمناسبة في افريقيا، كاين مناسبة في افريقيا، واحد السيد افريقي ولا مليونير، اش دار؟ راه كانت الضجة ديالو فاش لعبوا كاس افريقيا الاخر، مشى طبع تيشورتات بالاعلام الوطنية ديال الدول، بحال ديال المغرب، ديال الجزائر، ديال الدول المشاركه، وبثمن جد مناسب، وخدم معاه واحد الدراري في النواحي ديال الملاعب وباعوا له هذوك les casquettes و les t-shirts داكشي. خرج بواحد الثروة من كاس افريقيا غيرات له حياته. كاين بعض الدراري اللي خدموا على الشقق الفندقية او ما يسمى بال Airbnb، مشاو شدوا الديور اللي قرابين لل terrain وفرشوهم او مفرشين، وداروا واحد العقد مع مول الدار وداروا التسويق لهذوك الشقق، وهما اللي كيكريوهم دابا. مول الدار كيستافد وهما كيستافدوا وما عندهم ما والو، كيخدموا فن ديال التسويق. صافي. كاين الناس اللي داروا des programmes ديال السياحه. الا جيتو لطنجه راه كاين هذا البرنامج، غادي نديوكم تمشيو اشقار، تمشيو كذا، تمشيو هكا، وغادي نمشيو لواحد المنتجع سياحي كاين في اصيلة اللي غادي يعلمونا كيفاش كيدير. دار un programme touristique اللي الناس بداو كيشريوه. صافي، الناس بداو كيشريوه. كاين واحد السيد عرفتي كيفكر دابا؟ كيفكر يدير المراحيض المتنقله، عزكم الله، les toilettes. المشكل كيقلب على المشكل وكيلقى له الحلول. المراحيض المتنقله كيفاش غنديرو؟ واحد كيفكر بانه الجمهور في وسط ال terrain، خصني ندير شراكة مع الناس. كنفكر بعقلها اني ندخل شي produit بطريقة ما نبيعو في وسط ال terrain، واهم produit نفضلكم تبيعوه هو الماء. الناس ال terrain كيعطشوا، واللي عندك الماء غيتباع. وهذه القضية تقدر ديرها بشراكه مع ادارة الملعب وتخلي واحد ال pourcentage ليهم وتدخل تبيع داك الماء. الا كان اللسان ديالك حلو، كتعرف تهضر وانيق، راه غادي يديروا معاك هاد الشراكة هادي. صافي ايمن، هادو افكار اللي غادي تخدموا عليهم. ثانيا مكان ديال الترفيه، les parcs ديال الترفيه، تخدموا على les parcs ديال الترفيه. كيفاش انا غادي نمشي لواحد ال parc ونقول له انا غادي نجيب لك الناس وتعطيني ال pourcentage على داك الناس، وانا غادي ندير les pages. واحد ال page انستغرام ولا كا، ونصور داك le pack ونصور les activités اللي فيه، وغادي ندير ما يسمى ب les coupons او قسيمه شراء. اللي خدا هذا الكوبون هذا عنده تخفيض كذا. اتفقتي مع مول هذاك le pack، انا غنجيب لك الناس ونقص لهم شوية وعطيني le pourcentage ديالي، هو اللي كتسمو la quantité. غادي تخدم على هذا الشيء. صافي، كيفاش نخدم؟ نمشي نطبع الاعلام الوطنية غير المغرب، غنضرب فيهم فلوس صحاح، كاين ما يدير. اذا ها هي l'événement جات، نخدموا لها. نعطيكم مثال، فاش كان العيد الكبير كتلقى الناس كيجيبوا الفاخر، كيجيبوا الشوايه، كيستغلوا ديك الفرصه، ياك؟ فاش كتجي عاشوراء كاين الناس كيبيعوا الطعارج، كيبيعوا. يعني خصك تعرف شكون هكا، ما تكونش غير كتبكي وانا افريقيا وشنو ربحنا، قاطعوا ما قاطعوا. علاش هاد العقليه؟ علاش؟ لان هذيك l'événement هي اللي غتغير حياتي وغنشري بها طوموبيل وغادي ندير business ديالي ان شاء الله. اللهم يسر. سوق شي حاجة عندك دابا كتمتلكها. عاود الناس اللي عندهم ديور ولا اللي عندهم الفيرمات ولا، هذه هي الفرصة باش انك غادي تسوق لداك الشيء اللي عندك. استغل صاحبي هذه الفرصة هذه للصالح ديالك، ما تبقاش غير تشكي وتبكي، راه كاين حلول. ما عرفتيش تصاحب مع الناس بحالنا اللي غادي يوريوك شنو غادي دير. عندك مثلا فيرما او عندك دار او عندك مشروع كتشوفو صالح او des appartements ما عندك، ما عرفتيش دير، تواصل معايا، انا نوريك شنو غادي دير بهم. وهكذا غتكون استفدتي من كاس افريقيا اللي غيدوز، غتدخل شي حاجه.